واجعلني أخشاك كأني أراك، وأسعدني بتقواك ولا تشقني بمعصيتك، واخر لي في قضائك وبارك لي في قدرك، حتى لا أحب تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما عجلت. اللهم اجعل غناي في نفسي واليقين في قلبي والإخلاص في عملي والنور في بصري والبصيرة في ديني، ومتعني بجوارحي واجعل سمعي وبصري الوارثين مني، وانصرني على من ظلمني مهجورا. السلام عليك وعلى جدك وأبيك وأمك وأخيك وعلى الأئمة من بنيك وعلى المستشهدين معك وعلى الملائكة الحافين بقبرك والشاهدين لزوارك المؤمنين بالقبول على دعاء شيعتك. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله، بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله.